لمزبن أبل خلتميتن 47 أبيات سمرتي تمرتم ككاتاتلو تصنحهم لفتنا زقربو 15,000 184 دق أنستيو زركبهم 29,755 تمهارهم أبل 6 زور ببينة مربن ورقتن كاب 23 سنة 2018 عام تمرت كساب 16 حملة 2018 عام تمرت أبل 8 مأخلات كم زفتنهم حلافي بيرو تمرتي تجراي دكتور كيروس قعش قريتم أوز عامة زي زفتنو زلو هجراو فتنا ملكا عسى تخلطتن زلو 29,755 تمهارو اللونا زم 29,755 تمهارو بورقتن بأونلاين رمز لهم عند جمهور وقع بأونلاين يوم كفتنو بدمر 3 زور فتنا ناي تفترو ساينس بتحس جمير نازل لنا 3 زور فتنا دما ناي محور سوشيال ساينس يوم كفتنو سلازي بدمر 6 زور فتنات زوهاب كاينو كابلومي سنة 23 سنة 2018 اسكاو 16 حملة 2010 شمنتن زقصلي زخون مالتي كله امرارحه تمرتي بفلاي كع ممهران نزياتهم نمبقع لعل قد تصاويتهم يوم اتفتنا سلاماو خوين كحلف يسرح نزلو اكلات صطان محبرسب يونيفرسيتي مقالن ون دكتور كيرس قعش امسكينم زفتنا زي بسلاماو منقدي يكايدلو نزي فتنا زي مخبرتي كلن كللات يوم مصيوم فيدرال بوليس ون مصيوم يكايدو ولو نسلام زلنا قرونتون كم حدا مرأي تغيرو كوسد زغبو ايو مس مداركتي اكلات ياو نزي فتنا زين نخكايد يا بوانانت ناي فتنان مزنان اغلغلو زبحال بفيدرال تكاللو نسي بوانانت فتناون زدالو فتناون زم حدر الرم او زي فصمتينا زلنا هاغراو فتنا سلازخونه ስለዚህ مساعتهم بقربت نسرح علينا افت ማእከል ማዓት አሽፍታት ነይሮም እተውጽ ዝብሉ ጉዳያት ነይሮም ንሳቶም ብዛተ ብምድርዳእ ተፈቲሖም ዝፈተና እዚ ዝካየድ ዘሎም እዚ ፈተና በበይነ መረብ ስለዝወሃብ ምቁራጻት ንከይህሉም ዩኒቨርሲቲ መቀለ ቴሌን ኃይል መብራህትን ካልኦትን እንዝገበርዎ ቅድመ ምድላው ዝናአዱ ድማም ተወካሊ ሚኒስተር ትምህርቲ ፌደራል አይተ ባይስ አጸጋዮም በቂ የመፈተኛ ክፍሎች በቂ ላፕቶፖች እንደዚሁም ደግሞ ማለት ነው ዩኒቨርሲቲ መቀለ እኹል መፈተኒ ክፍሊ ላፕቶፓት ኢሉ ድማም ፈተና አብዝወሃበሉ እዋን ምቁራጽ ኔትወርክ ኮነ መብራህቲ ንኸየጋጥም አድላይ ዝባሃል ምድላው ተገይሩም መብራህቲ እንተጠፊኡካም እነዚ ንምትካ ጀነሬተራት ተዳልዮም አለውም እዚ ድማ ንኸይዲ እቲ ፈተና ጽቡቅ ኮይኑ ክሐልፍ ዝገብር እዩ ቅድመ ዝግጅቱ ያው በጥሩ ሁኔታ እየተካሄደበት ሂደት ነው ያለው